الحقيقه انا بحب حبيبه وعايز اخطبها، وان شاء الله قريب او في خلال سنه كده نتجوز. طيب حبيبه، ايه رايك؟ يعني دي اجمل لحظه ممكن اي بنت تتمناها، بس الحقيقه انا مش موافقه. ايه؟ هي قالت مش موافقه؟ دي خربت ودني. لا يا راجل والله، بس هي قالتها ايه؟ اديتها لك في المقص. ازاي يا جدع؟ وقالتها بثقه. طب لما مش موافقه لابس ابيض ليه؟ مش فاهم انا، معلش بعد اذن حضرتك، بس انا هاخد حبيبه على جنب كده اقول لها كلمه بس، جايز هي تبقى متوتره كده شويه، صح ولا ايه؟ حبيبه عايزك في كلمتين. ايه اللي انت قلتيه ده؟ ما انا توترت، انا اول مره اتحط في موقف زي ده، معلش انا اسف. انت توترتي ترفضيني يعني؟ انا اول مره اتخطب، وحتى انا عمري ما اتخطبت قبل كده. خلاص معلش. اتفضلي بقى ارجعي صلحي الزفت اللي انت قلتيه ده. ايدك عشان بابا